أزول فلاوان سومة يقبايليين يقبايليين عندما ثلام عندما ثلام. جاسكا تقبايليت، جاسكا ذي زمننا، جاسكا تقبايليت. شريف ملال كيف كيف تقبايليت، ماشي تعرف، ماشي تفرنسيست، ماشي تسبنيوليت، ماشي داينات. شريف ملال تقبايليت، جاسكا تقبايليت. الساكير أثوالام l'acharnement total de Mustafa Mazouzi. L'acharnement total envers Sherif Mellal. Mustafa Teztouz كني السماغ مصطفى تزطوزي هو رضان إيكوغالون l'avocat de Yarichan يا زلف، l'avocat de Yarichan يا زلف، l'avocat Yarichan يورنو son discours، ال discours ينس يدي يهضر يخمد ال discours ستعرف شنو المعنى زعما ستعرف امشي كما تزطوز شنو تخدم هاد ال discours يا خي JSK تاعنا la Kabylie خدمت ال discours تقبايليت نا زعما باش تسفرحض زرع راه كاين les clubs نظن de l'Algérie، les autres clubs de toutes les wilayas de l'Algérie، تسفرحض les présidents بلي اقلا رانا ندبزو بيناتنا، رانا نتلاغي بايرانا. اشو تخدم رانا ال discours تقبايليت هكا القبايل يا اخي تمسات JSK، يا اخي تمسات jeunesse sportive de Kabylie، ماشي jeunesse sportive de وهران نغ de قسنطينة نغ d'Alger، de Kabylie. هكا كتش قبايلي تصنت تقبايليت خدمة تسري دينك دير la vidéo تاعك ديرها بالقبايلية معنا الزوخ باش تينا كرين سليمان عزال نبوي الحيف تاع الرث إمي ور نمسفهم راه كلشي يتسد السينا بلا قرا نسرا بايرنا نبوي الحيف تاع الرث مارا إيمون مسفهم راه كلشي يتسد السينا نتزولهم ذي الحرام مصطفى معزوزي لا نتسقي غير برا نصفرح كاع ذاوننا خدمت la vidéo ينك تقبايليت يا اخي تمشات نجاس كان واتشيت هكا. ال problème vous êtes devenu l'avocat de Yazid Yarichan إشينان أفريد l'année passée يناك أنا كيفاش بغيت نكون مع un président شريف ملالي عنده عقلية تاع معتوب، مع un président اللي يروح للدشور باش ياكل طعام. يلا يا ريشان فورضان، يا ريشان يا بو الحزاق، يا بو الحزاق، عقلية تاع معتوب خير من عقليتك، خير من عقلية جميع de tous vos grands اللي تحسبوا كاع كبار في الجزائر هذه. هكا مصطفى معزوز تغلط l'avocat يزيد يا أزلف يزيد يا ريشان سينان الدشور يروح الدشور باش ياكل طعامه c'est normal. دروك حتى الدشور تاعنا راهم محروقين c'est normal. ثوثرينا سوا صرغم تورا كاين الصفراحم كذاكو الصفراحم parce que شريف ملال ذا ركاز ذا نيفيا ما مسيك اسميت لا تلعبها فنيف ما فرقة البحارة ذي القبايل فرقة البحارة سوفغن تلاغوش خرجوا أغنية JSK تلعبها اللي فيه JSK لو كان ماشي النيف لو كان ماشي النيف اللي راه يخبط في داخل l'équipe jamais JSK اتسوك اشتوك les palmarès اشتوك les coupes اشتوك وين حاشا النيف la discipline وكذا النيف. بغيتو تجيبنا مصطفى معزوز les Kabyles الجروالي معربين يجيو يشدو JSK باتولي JSK ماشي تلعب عليهم JSK تلعب على الخرا. بغيتو تسقطوها ثوا ما تستغني ما mais c'est grave يشوف يقول معليش. ثدي ما استقلة شريف ملال، mais هذه le recours، لا le recours ثدي ما استقلة ثلاثة وقيلا il a été écarté، mais il a le recours dans 10 jours، dans une semaine normalement هذه le recours. الشريف ملال راه يقيمن سترع، on n'a pas besoin d'autres. ما ذي الكاس كاس شريف ملال. الا راكم رجال، كي انت، كي ريشان، كي اسلف، كي نوكلو كثير يون خالد نغنوا، الا راكم رجال ولا تجيو JSK. Pourquoi vous venez à la JSK؟ شريف ملال il a donné des bons résultats، او جاب un titre Coupe d'Algérie، او لحق la finale de la Coupe d'Afrique des vainqueurs de coupe. هكا روح وريوني كاش équipe اللي دارت ال parcours، le résultat تاع شريف ملال. ولا لازم يجيب la Coupe d'Afrique، خلاص ما جابهاش. واحد واحد يخسر، واحد يربح. في الماروك هذا ما كان هو ال problème. Il a fait un très bon parcours، un très bon travail avant. قبل ما يقبضها شريف ملال، JSK شفيت لها تلعب على ال maintien، ثوغ l'avant-dernière، قريب قريب هبطت نهار كي كان حناشي الله يرحمه. كاين منها ولا ما كاش؟ يا سي مصطفى الطزطوزي، ها بغيتو تاكلوا نحاولكم الماكله، ما كاش عيش دروك، ما كاش. ها شفتو القصه هذيك تاع دجاجه، دجاجه كي تبرك على البيض، معليش نخلطوا العربيه هذه. ها نهار كي خرجوا ولادها من البيض بغاو يرضعوا، مع بالهم يماهم عندها المزايا، ما كاش المزايا، بداو يحوسون يرضى. قالت له يماه اضرب غنبو وثقم امي، اضرب غنبو ما كاش بوبو. ايه ما لا، اذا راكم رجال ما تنسوش JSK. JSK يقبضوها القبايل الاحرار. شريف ملال قبايلي حر، ذا قبايلي حرين، ذا قبايلي ولا سنتيني. C'est un vrai amazigh، c'est le premier président de tous les clubs de l'Algérie. ماشي تعاود، غنعاود لكم، c'est le premier président de tous les clubs de l'Algérie. اللي راكم تقولوا الجزائر امازيغيه، الطزطوزيه، الرضيه، جزائر عربية إسلامية. هذا هو القماش، ديوه ولا خليوه يا القبايل المعربين. وراكم فرحانين، معربين وفرحانين، وتزيدو بغيتو تكملوا لها ال JSK. ها JSK تقبايليت مصطفى معزوزي، تقبايليت تيساولن. التقبايليت لغة مشتقة من الأمازيغية. الأمازيغية ما راهيش لغة، راهي عائلة اللغات. Tamazight n'est pas une langue، c'est une famille de langues، كيما le latin، le slave، ainsi de suite. اللغة سلافية، اللغة اللاتينية، فيها الفرنسي، البرتغال، هاديك السلافية، فيها ال russe، فيها البلغار، le tchèque، ainsi de suite، le polonais، ainsi de suite. كما يكردو فروخ هذه السلقض باباس، c'est grave. ها vous êtes devenu l'avocat de ياريش. انا عقليته، انا عقليته ماتو، عقليته ماتو. Bien sûr، c'est un rebelle، مات grand rebelle. شريف مليل عنده عقليته ماتو. JSK كي كانت JSK على ديدانها غير نيف، نتوما تقدروا ما تحشمش يا مصطفى ماجد، بغيتو تقلعوا ال staff تاع JSK. شريف ملال ومولود عبود يسمعون لنا الاسود، بغيتو تقلعوهم. كي كان مولود عبود يلعب على النيف، مولود عبود والاخرين كاع اللي كانوا في هذاك الوقت، ما محناش، كي كانوا يلعبوا ب sans بلا la paille، يلعبوا ب les casse-croûtes، ب les casse-croûtes. الشاكين يا سي مصطفى معزوزي، وليت محامي لياريشا، ليزيد ياريشا. لا les critiques معتوب، les critiques تشور تشور بقيمتهم. لو كان ماشي تشور. لو كان ماشي الشور، لو كان ماشي الشور تاع بلاد قبايل ما راكمش مستقلين لليوم، راكم تحت سيطرة الاستعمار الفرنسي. ها ما تحشموش، ما تحشمش يا سي ريشال qui critique les tribus de la Kabylie, tu n'as pas honte, hein, و tu critiques la mentalité de Matoub. وكشيني مصطفى ورضان، مصطفى تزطوزن، ها تغرض وليت l'avocat تاعو، ياك؟ Oui, c'est vrai. الرجال مليح الى مجاريها اقبايلي حرين، حاشا قبايلي غير حرين، راه يلعب بقلبو، غير قبايلي حضوري ليه يلعب بقلبو في JSK. ما كاش واحد اخر، ما كاش واحد اخر، ما كاش منها. يجيو يلعبوا غير على جال دراهم و jamais va se donner à fond. كي ما يكونش قبايلي حر، malgré كاين القبايل ماشي حرار، mais la JSK elle sera triée, y a que les Kabyles, les Kabyles حر، قبايلين حرين راه يلعب la JSK. Même قبايلين les faux Kabyles, ils vont pas jouer à la JSK. تزيد تجيبونا القبايل المعربين غدا وين قبايلي، يجيبونا القبايلية قبايل المعربين. يهذو كيبونا مصطفى معزوزي. دي درت la vidéo بالعربية، ما زعما تسمى الفضلين، الفضلين la JSK بيض تشوف الجزائر كامل. ها يا اهدر بالقبايلية، اهدر القبايلية. Le problème va rester ذاكي غورنا كان بيجرنا. Pourquoi les juifs ils sont forts? Parce que ماشي le monde entier, une petite minorité qui connaît parler la langue juive. ولاو les gendarmes demandaient pour rien. هذا مسفهمين ما يخرجوش leur, comment dirais-je, لبرا الفضل نسن ما يخرجوهاش لبرا. انت بديت اشحال يا اخي بغيتو توليو تاكلوها. هذا ما تسم JSK، JSK باش هاد ها اولي لو تدوينا 90 مليار، 90 مليار la JSK يتوالاس avant, bien avant ما 90 مليار يتوالاس. ها ما توالم، ما توالم، بغيتو توليو تشدو JSK، ما كاش JSK، يشدوها القبايل الاحرار، القبائل الاحرار كما قالنا العربي زيتوت. نهار كي انتهى الكورونا ومن بعد ال premier كورونا هذا، نهار كي انتهى كورونا ومن بعد دار فيديو، اوه السلام عليكم، أدرك انتهى الكورونا يا القبائل الأحرار، يوم الجمعة يخرجوا يا القبائل الأحرار. فقنا أخويا تزقل بومبا فيديو السنة مشي غتشوفون يا القبائل ودينا راه يا الجزائريين الأحرار, à tous les Algériens de sortir maintenant, le Covid est terminé، انتهى الكورونا يا القبائل الأحرار. خلاص ما راناش أحرار، نكونوا أحرار لنفسنا، لأنفسنا. إيمان غني حريين ونسيلالا ذير التشرا مكانيتوس ما غتجيك مسوسة مشي مصطفى معزوزي من بعد ديك الساكتيليا ونسيلالا مير التشرا أمكانيتوس ما غتجيك مسوس من بعد ديك الساكتيليا. أد نفكتيلي غيماننا، أد نفكتيلي غيماننا قبل أحداث يزكر كمانيس، أحداث يزكر كمانيس مصطفى معزوزي. والله ما فهمت l'équipe يا ريشان ازلف شتيني ولا لو كان شي حد ذاشو لو كان des grandes bagarres tous les jours, pas malgré soi-disant من لا لاقي il n'a pas le droit تيطف il y a un vote ذا قبايلي حر راه تيطفل pourvu que ما تجيوش نتوما، كي انت كي ازلف كي يا ريشان كي خالد هذاك كي ما كاش rien du tout, une grande bagarre, tous les montagnards vont descendre à Tizi Ouzou. ايوا nous à part ما. C'est Chérif Mellal qui va rester. مازال le recours اد parce que ذاين يا هاي تكسم ملال، تكسم شريف ملال، ارقاز قرقازن، ارقاز قرقازن، premier amazigh، le premier Kabyle d'origine amazigh qui avait le courage de dire la force d'agir. افورضن مصطفى معزوزي ها qui a dit: moi je joue pas la coupe arabe, je ne suis pas l'arabe, je joue pas la coupe arabe. Et c'est un grand courage. Et dit: non, je joue pas la coupe d'Algérie. Il je joue pas la coupe arabe. C'est son droit. On n'est pas des arabes. شيني مصطفى معزوزي وكذا ياريش كذا ويدي تبغى ما تسلم لا كان تعرف تبغى ما اختار عرب ها. اما زعلي ركازني اذا كبيلي مازال القبايل الاحرار اثنيف JSK تلعب في النيف، تلعب في النيف، la discipline ذا شتني سيكي اتي سنرنان اتي سجهدن. Autrement خليو la JSK روح استفر يا سي مصطفى معزوزي، يا ريشان، يا اسف، يا اكل groupe هادي اللي بغاو يسقطوا شريف ملال، روحوا شدوا مولودية d'Alger، CRB، ليش ما روح شدوها؟ نشوفوكم واش ديروا pendant 4 ans. روح شدو كاش واحد club، نشوفوكم واش ديروا. Est-ce que vous pouvez arriver à une finale de la Coupe d'Afrique وتديو la Coupe d'Algérie؟ هيا روح pendant 4 ans، روح تاع ولا تجيو la JSK ولا تبغيو الحزق تاع القبايل. الحزق تاعنا ça pue، الحزق تاعنا ça pue. Pourtant راكم تحبوا تشمو، c'est grave. روح هيا شيش، روح تصفم l'USMA نا ماشي سقان l'USMA نا CRB. روح يا سي ريشان، نشوفوا القدرة تاعكم، vos capacités، نشوفوا واش ما تجوش JSK، pas JSK. JSK يقبضوها القبايل قبايلين حرين يساني الذمن بقبايلي، ما يقبضهاش واحد اللي عنده نص نص دم قبايلي. Stopez pas. ولاش نص نص؟ ولاش النص نص؟ هذاك النص تاع القبايلية شوية شوية، اللغة العربية لغة ملصقة، langue contagiée، شوية شوية النص هذاك يروح، بعد تولي jeunesse sportive ماشي de Kabylie، de قيروان، الي تاخرت de Kaboul. هيا تشاو ثرويث.